الرحمن الرحيم. أبناء وبنات طلاب الثانوية العامة، أهلا ومرحبا بكم في أولى حلقات المراجعة لمادة الرياضيات. هنبدأ النهاردة بفرع الكالكولس، هنبدأ ناخد يونت فهناخد النهاردة بوكلت اون يونت 1 في الكالكولس. بيقول لي if x equal t power 2 minus 1 and y equal t power 3 minus 4 then d2y dx2 equals base at t equals 1. أنا عندي هنا two parametric equations، ال x function في البارامتر t وال y function في البارامتر t، وهنا عايز نعمل differentiation with respect to x. فأنا هجيب dx by dt وأقول له equals t باور 2، الباور هينزل هيبقى 2t والديريفيتيف بتاع نيجاتيف 1 هيبقى 0، وأجيب dy by dt equals طب ال y equal t باور 3، باور 3 هينزل يبقى 3t باور 2 والديريفيتيف بتاع نيجاتيف 4 هيبقى 0. منها هقول له dy by dx equals dy by dt over dx by dt يبقى equals dy by dt 3t باور 2 و dx by dt 2t تبقى equal 3 over 2t دي dy by dx. بس هو عايز second derivative، فأنا هعمل ايه differentiating with respect to x للتو سايدز. هنا هتبقى d by dx ل dy by dx equals differentiate يبقى 3 over 2 أو dt by dx. طيب أقول له equals 3 over 2 dt by dx equal 1 over يقول له times 1 over 2t، لأن أنا عندي dx by dt كنا جايبينها ب 2t، يبقى dt by dx equal 1 over 2t، يبقى في النهاية d2y over dx2 equals 3 over 4t. بيقول لي add t equal 1، هشيل ال t واحط الضلع 1 يبقى d2y dx2 equal 3 over 4. يبقى ده التشويز بتاعي 3 over 4 يبقى هو دوت الحل بتاعي. شوف نظر اكزامبل. بيقول لي if x باور 2 بلس y باور 2 عفوا equal to xy then y double dash equal. طيب differentiating the two side with respect to x يبقى هنا 2x plus 2y dash equals هنا product of functions يبقى 2x y dash plus 2y. هاخد ال y dash هنا وال y dash هنا مع بعض يبقى 2y y dash minus 2x y dash equal 2y minus 2x، يبقى 2y minus 2x by y dash. اخد ال y dash هنا common factor يبقى equal 2y minus 2x منها ال y dash هتبقى equal 2y minus 2x over 2y minus 2x equals 1 constant، منها يبقى ال y double dash equal 0. يبقى الشوز بتاعي هنا هاخد الزيرو. example 3 if y equal tan pi over 6z and z equal 3 root x then dy by dx. أنا عندي هنا y function في z فأجيب dy by dz وأقول له equals الديريفيتيف بتاع tan نيجاتيف كوزيك باور 2 باي اوفر 6 زد، بعد كده باي الديريفيتيف بتاع الانسايد فانكشن. الانسايد فانكشن هنا هتبقى الديريفيتيف بتاعتها ايه؟
نيجاتيف باي اوفر اي 6 بس. تمام كده. طيب بعد كده انا عايز دي واي باي دي اكس. طب دي واي باي دي اكس ايكوال ايه؟ دي واي باي دي اكس ايكوال دي واي باي دي زد تايمز دي زد باي دي اكس. طب فين الدي زد باي دي اكس؟ ادي الزد فانكشن في الاكس، فانا هجيب دي زد باي دي اكس هو له ايكوال 3 over 2 root x. انا عارف ان انا عندي root function. لو انا عندي كده d by dx function كده موجودة تحت الروت equal 1 over 2، وانزل الفانكشن زي ما هي، وانا احط الديريفيتيف بتاع اللي تحت الروت. ماشي. طيب هرجع بقى تاني المثال بتاعنا. يبقى دي واي باي دي اكس ايكوال دي واي باي دي زد، احنا جبناها نيجاتيف باي اوفر 6 كوزيك باور 2 باي اوفر 6 زد تايمز دي زد باي دي اكس 3 اوفر 2 روت اكس. طيب تعال نشوف بقى بقية السؤال. بيقول لي at x equals 1. طيب at x equal 1 z equal ايه؟ هي هنا لما ال x equal 1 يبقى z equal 3. يبقى at x equal 1 z equal 3. اعمل substituting، يبقى دي y by dx equals negative باي over 6 كوزيك باور 2 باي over 2 times 3 over 2 equals negative باي over 6. الكوزيك اللي هي 1 over sin باي over 2 equals 1. يبقى هنا times 1 times 3 over 2 تبقى equal negative. أعمل negative باي over 4. هذا الشويز بتاعي تاني، يبقى ياخد نمبر دي نيجاتيف باي اوفر 4. تعالى نشوف مع بعض كده another example number 4. the measure of angle which the tangent to the curve sin 2x equal tan y with positive direction of x-axis at point 3 pi over 4 and 3 pi over 4 lying on it equals. هو انا عايز الميجر اوف انجل. طيب انا هجيب الميجر اوف انجل منين؟ من تان سيتا. طب انا هجيب التان سيتا منين؟ التان سيتا ايكوال ذا فيرست ديريفيتيف at this point. طيب فانا هجيب الاول ذا فيرست ديريفيتيف، يبقى انا عندي ساين 2x equal tan y differentiating the two sides with respect to x. هيبقى هنا الساين الديريفيتيف بتاعتها تبقى كوزاين 2x باي ذا ديريفيتيف اوف ذا انجل 2، احط 2 بره هنا equals الديريفيتيف للتان سيك باور 2 يبقى سيك باور 2 واي تايمز ذا ديريفيتيف اوف ذا انجل الديريفيتيف للواي ايه؟ واي داش. منها واي داش هتبقى equals 2 كوزاين 2x over sec باور 2 y. طيب هعوض بالبوينت اللي هو مدياني، اعمل substituting، يبقى y داش تبقى equal 2 كوزاين 2x 1 over sec اللي هي كوزاين باور 2 y. يبقى هنا equal 2 كوزاين 2 times 3 باي over 4 times كوزاين باور 2 3 باي over 4. دي هتبقى equal 3 باي over 2 كوزاين 3 باي over 2 دي بزيرو، يبقى واي داش كلها هتبقى زيرو. يبقى تان سيتا equal 0 منها سيتا
equal tan minus 1 للزيرو equals 0. يبقى اختار 0. شوف نظر example مع بعض. بيقول لي answer the following. AC and AB are two perpendicular roads. يبقى عندي two perpendicular، عندي road كده اهوت ورود تاني كده اهوت are perpendicular يبقى هنا A C و B C. AC equal 90 كيلومتر والبي سي equal 120 كيلومتر. A car traveled from A towards C. يبقى عندي كار بقى وقفت هنا ومشي كده ناحية C with uniform velocity 60 كيلومتر بير اور. طيب uniform velocity يبقى أنا أقدر أحسب المسافة السوان اللي مشيتها ذا فيرست كار اللي هي عند الإيه ديت equal إيه 60 باي تايم. ماشي، يبقى بعد التايم، بعد ما مشي التايم تي يبقى مشي بعد التايم تي هتبقى مشي الديستانس S1. طيب بيقول لي while another car traveled from B towards C. يعني بدأت من عند البي ومشيت ناحية السي with uniform velocity 80 كيلومتر بير اور. يبقى بعد تايم تي الكار اللي موجودة عند البي هتكون مشيت ديستانس قد ايه 80 تي. ماشي، عشان احنا شغالين ايه uniform velocity. Find the rate of change of the distance between the two cars after 1 hour. طيب انا بعد ما مشيت تايم تي هنا فهتيجي هنا الكار هنا اهوت والكار بي هتيجي هنا اهوت. الديستانس بتاعتهم اهي هي دي الديستانس. طيب ايه الريليشن بقى اللي بتربطهم ببعض هنا؟ انا عندي الديستانس الاس ايكوال روت المسافة دي قد ايه؟ هي كلها 90 كيلومتر. يبقى الحتة الباقية 90 ماينس مشي منهم 60 تي يبقى ماينس 60 تي. طب وهنا هي كلها 120 كيلومتر مشي منهم 80 كيلومتر يبقى 120 ماينس 80 تي. طيب يبقى الاس هجيبها ازاي؟ يبقى اس ايكوال 90 ماينس 60 تي باور 2 بلس 120 ماينس 80 تي باور 2. ديت الايه الريليشن بتاعتي اللي انا هشتغل عليها. طيب ارجع للسؤال تاني، هو بيقول لي ايه find the rate of change of distance. يعني عايز دي اس باي دي تي. ماشي، فانا هعمل differentiating the two sides with respect to t. يبقى دي اس باي دي تي equals عندي الروت هنزل الروت تحت زي ما هو باي 2 يبقى 90 ماينس 60 تي باور 2 بلس 120 ماينس 80 تي باور 2 وهحطه فوق الديريفيتيف بتاع اللي جوه الايه اللي جوه الروت. هتبقى هنا هنزل ال 2 يبقى 2 تايمز الديريفيتيف اللي جوه نيجاتيف 60 وانزل البراكت زي ما هو ماينس 60 تي يبقى باور 1 هنا بلس نفس الكلام انزل ال 2 والديريفيتيف اللي جوه نيجاتيف 80 وانزل البراكت زي ما هو 120 ماينس 80 تي يبقى باور 1. طيب دي اس باي دي تي. هو بيقول لي ات ايه ات تايم تي ايكوالز 1. ماشي، فانا هشيل التي واحط بدالها سبستيتيوتنج يعني تي ايكوالز 1 يبقى دي اس باي دي تي ايكوال 2 باي نيجاتيف 60 باي طبعا ديت هتبقى 90 ماينس 60 تبقى 30 بلس 2 باي نيجاتيف 80 باي هتبقى ديت 80 تي يبقى 80 باي 1 ايكوال 80 120 ماينس 80 هتبقى 40 يبقى 40
تحت 2 تايمز 90 ماينس 60 هتبقى 30 باور 2 بلس 120 ماينس 80 يبقى 40 باور 2. احسبها في الاخر هتطلع نيجاتيف 100 كيلومتر بير اور. ماشي، تعالى نشوف another example مع بعض. بيقول لي a triangle meter find lamina expand regularly such that the base length equals 3 times its height. ماشي، يبقى عندي كده اهوت triangle بيقول لي the base length equals 3 times its height. يبقى هنا 3 height وهنا الايه الهايت بتاعي. ماشي، بيقول لي if the rate of increasing of its area، يعني عندي الاريا A يبقى دي A by dt increasing هنا يبقى بوزيتيف 0.27 سكوير سنتيمتر بير سكند. find the rate of change of its height at the moment when lamina's height equal 90 اديني هنا الهايت equal 90 سنتيمتر. طيب انا عايز هنا بقى ايه؟ اجيب الاريا بتاعتي بدلالة البيز ولا الهايت؟ هجيبها with respect to height لان هو عايز ايه؟ the rate of change of its height. طيب فانا عندي الايه، عشان كده هنا كتبت 3h البيز وهنا ادي الهايت عندي، يبقى هاف بيز يبقى هاف تايمز بيز 3h تايمز هايت يبقى ايكوال 3 over 2 h باور 2. طيب differentiating the two sides with respect to the height with respect to time يبقى dA by dt equal 3 over 2 times 2h. هننزل 2 هتبقى h times dh by dt هتبقى dA by dt equal 3h dh by dt. طيب واعمل بقى substituting. هو مديني ايه؟ مديني dA by dt equal 0.27 يبقى equal 3h h equal 9 يبقى 3 times 9 dh by dt. هنا dh by dt equal 0.27 over 27 equal 0.01 centimeter per second. Find the equation of tangent and normal to the curve x equal tan theta and y equal sec theta at theta equal pi. عندي two parametric equations. طيب عشان اجيب equation of tangent and normal لازم يكون عندي حاجتين، لازم يكون عندي point ولازم يكون عندي the slope. طيب البوينت انا عندي هنا at theta equal pi over 4 يبقى ال x equal tan pi over 4 equals 1 وال y equal sec اللي هي 1 over cosine pi over 4 يبقى equal root 3. يبقى البوينت اللي عندي 1 وروت 2. طيب كده انا عندي البوينت. طب بقى اجيب السلوب اللي هو ايكوال ايه؟ دي واي باي دي اكس. بس انا عندي هنا الواي مش فانكشن في الاكس، الواي فانكشن في الثيتا والاكس فانكشن في الثيتا، فانا هجيب دي واي باي دي ثيتا لوحديها واجيب دي اكس باي دي ثيتا. دي واي باي دي ثيتا الواي ايكوال 6 ثيتا. طيب يبقى ايكوال 6 differentiating the two sides with respect to ثيتا هتبقى ايكوال 6 ثيتا tan ثيتا. ماشي، واجيب دي اكس باي دي ثيتا equals 6 باور 2 ثيتا. يبقى دي واي باي دي اكس equal
دي واي باي دي سيتا اوفر دي اكس باي دي سيتا تبقى ايكوال 6 سيتا تان سيتا اوفر 6 باور 2 سيتا. نعمل سمبليفاي 6 الباور 2 يروح مع السك، يبقى التان اللي هي ساين اوفر كوزاين تايمز ال1 اوفر سيك اللي هي كوزاين سيتا، هتبقى في الاخر هتبقى ايكوال ساين سيتا. طيب دي واي باي دي سيتا at a سيتا ايكوال باي اوفر 4 هتبقى ايكوال ساين باي اوفر 4 ايكوال 1 اوفر روت 2. طيب يبقى the slope of the tangent equal 1 over root 2. The slope of the normal equal negative root 2. ماشي، هنا اقدر اجيب the equation of tangent تبقى x y minus y1 over x minus x1 equal m. منها يبقى y minus y1 اللي هي root 2 over x minus x1 اللي هي 1 equal 1 over root 2. طبعا احنا كنا جبنا البوينت في الأول اللي هي كانت 1 وروت 2 cross product يبقى x minus 1 equal root 2y minus 2 منها x minus root 2y plus 1 equal 0 is the equation of the tangent. As the equation of the normal يقول y minus y1 over x minus x1 equal negative 1 over m. يبقى أنا عندي البوينت 1 وروت 2 وعندي ال m equals 1 over root 2 هنا يبقى y minus root 2 over x minus 1 equal negative root 2 وأعمل cross product يبقى negative root 2 x plus root 2 equals y minus root 2 هتبقى y plus root 2 x minus 2 root 2 equals 0. يبقى this is the equation of the normal. Another example, find the rate of change of root x over 2 plus 16 with respect to x over x minus 1 at x equals 3. طيب هقول له let y equal root x باور 2 plus 16 و z equal اعمل 2 parametric equations x over x minus 1. طيب at x equal 3 ال y هتبقى equal 0 3 باور 2 plus 16 3 باور 2 هتبقى 9 plus 16 25 والروت بتاعتها 5 والزيادة هتبقى equal 3 over 3 minus 1 يبقى 3 over 2. فأجيب بقى دي y by dx ودي z by dx دي y by dx أنا عندي روت يبقى أنزل الروت تحت by 2 زي ما هو كده اهوت، فوق أحط الديريفاتيف بتاع اللي جوه الروت هتبقى 2x 2 هتروح مع 2 تبقى x over
روت اكس باور 2 بلس 16 دي واي باي دي اكس. هجيب دي زد باي دي اكس ايكوال زد دينومينيتور باور 2 ماليش دعوة بيه هو الباور 2 واطلعه فوق زي ما هو يبقى اكس ماينس 1 تايمز the derivative of numerator. the derivative of x equals a equals 1 يبقى times 1 minus numerator x by derivative of the denominator. طب derivative بتاع 1 برضو هيبقى هنا x minus x هيروحوا مع بعض يبقى نيجاتيف 1 over x minus 1 باور 2. من هنا اقدر اجيب dy by dz يبقى dy by dz equals dy by dx over dz by dx تبقى equals x over root x power 2 plus 16 by x minus 1 power 2 over negative 1 يبقى dy by dz equals negative x times x minus 1 power 2 over root x power 2 plus 16. طيب بيقول لي at x equals 3. طيب اقول له بقى at x equals 3 dy by dz equal نيجاتيف 3 وهنا 3 ماينس 1 باور 2 وتحت روت 9 بلس 16 ناخد ادي 5 يبقى نيجاتيف 3 باي 4 نيجاتيف 12 اوفر 5. تعالوا نشوف another example مع بعض. The length of each side in an isosceles triangle equals 6 سنتيمتر. عند isosceles triangle كده هنا ده 6 سنتيمتر وهنا 6 سنتيمتر and the angle between them equals x. If x changes at rate by over 90 per minute then the rate of change of area. طيب انا عايز ال rate of change of area. طب الاريا هنا equal ايه؟ انا عندي الاريا لما يكون عندي two sides and include angle equal the two sides the product of two sides times the sine the included angle between them يبقى half by 6 times 6 times sine x يبقى A equal 18 sine x. طيب differentiate with respect to time يبقى dA by dt equal 18 الديريفيتيف على السين يبقى كوزين اكس والديريفيتيف بتاع الانجل تايمز دي اكس باي دي تي. اقول له ايكوالز هعمل substituting دي اكس باي دي تي equal 90 باي اوفر 90 والاكس equal 30 degree يبقى دي اي اوفر دي تي 18 times cosine 30 root 3 over 2 times by over 90 هنا 1 يبقى هنا 5 يبقى root 3 over 10 باي اللي هي أول واحدة عندها في التشوز. تعال نشوف another example. The rate of change of the slope of tangent to the function. أنا عندي function اهيت عايز the rate of change of slope. الأول أجيب السلوب بعد كده أجيب the rate of change. طب السلوب بتاع الفانكشن ده اللي هي إيه؟ اللي هي اف داش. طيب يبقى دي واي أو اف داش equals هنزل 3 باي 2 يبقى 6 اكس ماشي. طيب أنا عايز أجيب له الريت اوف تشينج ده يبقى دي باي دي اكس للاف داش هتبقى equals هنزل 2 يبقى 6 باي 2 يبقى 12 اكس.
at x equals 3 هشيل x واحط بدالها 3 يبقى 12 times 3 equals 36 يبقى equals 36. بيقول لي if x equal cotangent x then f double dash by over 4 equal. طيب هجيب f double dash، هجيب الأول f dash x الديريفيتيف بتاع الكوتان تبقى نيجاتيف كوزيك باور 2 x. هجيب the second derivative with respect to x تبقى نيجاتيف، هنزل الباور يبقى 2 كوزيك x times the derivative of the function الكوزيك هتبقى نيجاتيف كوزيك كوتان times كوتان x. يعني f دبل داش x هتبقى equal نيجاتيف بنيجاتيف هتبقى بوزيتيف 2 كوزيك باي كوزيك كوزيك باور 2 x كوتان x. بيقول لي هات x equal باي اوفر 4 هشيل كل x واحط بدالها باي اوفر 4 يبقى f دبل داش of باي اوفر 4 equals 2 times كوزيك باي اوفر 4 باور 2 كوتان باي اوفر 4 2 تايمز كوزيك باي اوفر 4 اللي هي هتبقى اللي هي 1 كوزيك اللي هي 1 اوفر ساين يبقى 1 اوفر روت 2 اما اللي بقى هتبقى روت 2 باور 2 هتبقى 2 تايمز كوتان باي اوفر 4 equals 1 يبقى equals 4. Another example. The slope of the tangent to the curve xy power 2 equals 3 at the point 3 and 1 equals as the slope. السلوب اللي هي ايه؟ the first derivative. فأنا differentiating the two sides with respect to x. هنا عندي product of two functions يبقى first times derivative of second اللي هي تبقى 2y dash لأن الديريفيتيف بتاع y باور 2 with respect to x هتبقى 2y dash هنزل ال 2 وهتبقى 2y by derivative of y نفسها تبقى y dash بلس derivative بتاع ال x يبقى 1 يبقى y باور 2 equals derivative لل 3 equals 0 عشان constant. طيب أنا عايز إيه بقى؟ add 3 and 1 هعمل substituting يعني ال x equals 3 وال y equal 1 يبقى 2 times 3 times 1 y dash plus 1 باور 2 equals 0 يبقى 6 y dash equal negative 1 يبقى ال y dash equal negative 1 over 6. Another example. Find the tangent equation to the curve. If this tangent is perpendicular to the straight line 6x plus 3y minus 4 equals 0. هبدأ بدوت اخد السلوب بتاعه يبقى m1 equal. طب لما يكون عندي equation of straight line بجيب اسمه negative coefficient of x over coefficient of y هيبقى negative 6 over 3 equals negative 2. طب انا بيقول لي parallel ولا perpendicular؟ بيقول لي perpendicular يبقى ال m2 بتاعت الكيرف السلوب للكيرف هتبقى ايكوال ايه بقى؟ هاف. ماشي. طب من هنا هجيب بقى السلوب ازاي اللي هو الفيرست ديريفاتيف يبقى y داش ايكوال. طب انا روت يبقى 2 1 over 2 روت x minus 3 في الديريفاتيف اللي جوه دوت الديريفاتيف على x 1 يبقى دي الواي داش. طب ما الواي داش ما ايه السلوب؟ ما السلوب ايكوالز ايه؟ ايكوال هاف يبقى ايكوالز هاف 2 هتروح مع 2 يبقى روت x minus 3 ايكوالز 1 من x minus 3 ايكوالز 1 من x ايكوالز 4. وانا محتاج بوينت هجيب x و y. طب انا عايز اجيب الواي اعمل سبستيتيوت من فوق في الواي يبقى الواي ايكوال روت 4 minus 3 يبقى equals 1 يبقى البوينت بتاعتي عندي ايه 4 and 1 كده. انا عندي البوينت وعندي السلوب
هقدر اجيب بقى ايه the tangent equation. يبقى the tangent equation equal y minus y1 over x minus x1 equal slope m. منها تبقى y minus 1 وهنا x minus 4 equal السلوب بتاعي اهو. يبقى x هعمل cross product x minus 4 equal 2y minus 2. يبقى x minus 2y minus 2 equals 0. نشوف نظر example مع بعض. A point A x y moves on the curve y equal x power 2 plus 1. ماشي، يعني ايه moves in the curve؟ يعني موجودة on the curve، يعني بتحقق الكيرف دوت. ماشي، such that its x coordinates increases at rate 4 lengths unit per second. يبقى x يبقى دي x by dt increases يبقى هتبقى positive. يبقى دي x by dt equals ايه 4 lengths unit per second. طيب if s is the distance between the point A and the point B, find the rate of change of s. طيب انا عندي البوينت A x و y والبوينت B 0 1. طب ال s equal ايه بقى؟ distance between them equal root x minus 0 باور 2 هتبقى x باور 2 plus y minus 1 باور 2. طيب هو انا عايز اجيبها كلها with respect to x. انا عايز اشيل الواي ديت عشان تبقى ايه one variable عندي اللي هو الاكس. طب انا عندي هرجع فوق تاني الواي equal x باور 2 minus 1، يعني الواي minus 1 equal ايه x باور 2. تبقى الاس equal root x باور 2 plus y minus 1 x باور 2 باور 2 يبقى x باور 4. اجيب بقى دي اس باي دي تي differentiate the two sides with respect to t. يبقى دي اس باي دي تي equal عندي square root يبقى 1 over 2 root x باور 2 plus x باور 4. واجيب بقى اللي الديريفيتيف بتاع اللي جوه دوت واحطه فوق يبقى 2x plus 4x باور 3. طيب هرجع فوق تاني. طبعا ده تايمز ايه دي اكس باي دي تي عشان انا بعمل ايه ديريفيتيف with respect to t. طيب دي اكس باي دي تي هو مديهاني ب 4 ومديني الاكس ب 3. اعمل سبستيتيوتنج هنا بقى يبقى دي اس باي دي تي equals 2 times x equals 3 plus 4 times 3 باور 3 تحت 2 root x باور 2 ده تبقى 3 باور 2 plus x باور 4 3 باور 4 times 4 واحسبها هتطلع عندي equals 38 root 10 over 5. طبعا distance length unit per second. ماشي، تعال نشوف نظر example مع بعض. if the normal equation to the curve y equal f(x) at point 1 and 1 is x plus 4y equals 5. طب الايكويشن ديت هجيب منها السلوب بتاع الايكويشن دوت m1 negative coefficient of x يبقى negative 1 over coefficient of y over 4. طيب هو بقى بيقول لي ذا نورمال، يعني ذا نورمال يعني perpendicular يبقى the slope of the curve equal يبقى equals 4. ماشي، هو بقى بيقول لي زين اف داش. طب ما اف داش اوف 1 اف داش اللي هي السلوب يبقى اف داش اوف 1. طبعا ال1 دي البوينت ديت موجوده على الكيرف يبقى اف داش اوف 1 equals ايه equals 4.
تعال نشوف another example. If y equals sec power 3x then dy by dx equal as the first derivative. أقول له y dash equal differentiating the two sides with respect to x. أنا عندي الباور هنا، أنزل الباور يبقى 3 sec أبقى باور 2x by times derivative of sec. الديريفيتيف للسك اللي هي ايه؟ sec tan يبقى sec x tan x. ماشي، يبقى equals 3 sec باور 2 باي sec يديني sec باور 3 x tan x اللي هي نمبر سي. والسيك باور 3 ديت اللي هي كان ايه؟ اللي هي كانت واي، يعني ممكن تتكتب بصيغه تانية 3 واي تان اكس، بس هنا في الشوز جايب ديت يبقى هاخد هي دي. شوف another example. if x equal a sec power 2 theta and y equal a tan power 3 theta prove that d2y dx2 equal 3 cotan theta over 4a. طيب انا عايز اجيب هنا ديت بارامترك ايكويشن، دي فانكشن الاكس فانكشن في الثيتا والواي فانكشن في الثيتا، فاجيب الديريفيتيف بتاع الاكس with respect to ثيتا يبقى دي اكس باي دي ثيتا ايكوالز، انزل الباور يبقى 2a سيك ثيتا باي ديريفيتيف للسيك اللي هي سيك تان يبقى تايمز سيك تان 6 ثيتا تان ثيتا هتبقى ايكوال 2a سيك باور 2 ثيتا تان ثيتا. واجيب الدي واي باي دي اي ثيتا انزل الباور 3 يبقى 3 a والتان زي ما هي وانقص من باور 1 تبقى باور 2 ثيتا في الديريفيتيف بتاع التان سيك باور 2 ثيتا. وبعد كده بقى اقول له ايه؟ هو عايز دي واي باي دي اكس، دي واي باي دي اكس ايكوال دي واي باي دي ثيتا اوفر دي اكس باي دي ثيتا ايكوالز دي واي باي دي ثيتا 3a tan باور 2 ثيتا sec باور 2 ثيتا اوفر 2a sec باور 2 ثيتا تان ثيتا. هعمل سمبليفاينج اللي هي هتروح مع الايه sec باور 2 وتروح مع sec باور 2 هيبقى 3 اوفر 2 وتان باور 2 تاني تان يبقى تان ثيتا ديت اللي هي دي واي باي دي اكس. طب انا عايز دي 2 واي دي اكس 2 يبقى اعمل differentiating to the two sides with respect to x يبقى اقول دي 2y دي x2 equals 3 over 2 الديريفاتيف للتان سيك باور 2 واجيب بقى الديريفاتيف للثيتا with respect to x عشان انا بعمل هنا ايه differentiating with respect to x يبقى تايمز دي ثيتا باي دي اكس equals. طيب فين دي ثيتا باي دي اكس؟ انا عندي دي اكس باي دي ثيتا جايبينها قبل كده اللي هي ايه دي اكس باي دي ثيتا 2a سيك باور 2 تان ثيتا. طيب يبقى هعمل substituting هنا اقول له equals 3 over 2 سيك باور 2 ثيتا times 1 over 2a سيك باور 2 ثيتا تان ثيتا. سيك باور 2 هتروح مع سيك باور 2 هيفضل 3 over 4a التاني هيطلع فوق تبقى كوتان ثيتا وهو ده اللي هو عايزه. نشوف another example. Answer the following items. If 1
plus x y equal x power 2 prove that 1 plus x d2y dx2 plus 2 dy dx equals 2. طيب أنا عندي هبدأ هنا بالنمبر ايه ديت differentiating the two sides with respect to x. فأنا أقول first اللي هي 1 plus x by derivative of the second يبقى ال y dash plus second y with derivative of the first هي تبقى 1 y times 1 equals 2x. ماشي. find the second derivative عشان هو عايز d2y يبقى differentiating the two sides with respect to x هتبقى first برضو 1 plus x derivative of second هتبقى y double dash plus second اللي هي y dash derivative of the first هتبقى 1 يبقى times 1 plus ال y دي derivative بتاعتها هتبقى y dash وال 2x derivative بتاعتها هتبقى 2 بس هتبقى 1 plus x y double dash plus y dash 2 y dash equals 2 وهو الايه وهو المطلوب. يبقى كده جبنا الايه المطلوب بتاع اول سؤال. نمبر بي 4y باور 3 equals 3x باور 2 بروف ذات نفس الكلام اعمل ديفرنشال اجيب ذا فيرست اند سكند ديريفيتيف. طيب يبقى انا عندي هنا implicit relation between y and x. ماشي differentiating the two sides with respect to x هنزل هنا 3 باي 4 يبقى 12 y باور 2 باي او تايمز ذا ديريفيتيف اوف y نفسها اللي هي y داش ما انساهاش دي عشان انا بعمل differentiating with respect to x مش y. والناحية التانية هنزل ال 2 باي 3 تبقى 6x. ماشي. طيب اعمل dividing by 6 يبقى هنا 2y باور 2 y داش equal x. طيب عايز the second derivative يبقى differentiating the two sides with respect to x تاني يبقى first 2y باور 2 times the derivative of second y double dash plus the second اللي هي y dash times the derivative of the first اللي هي 2y باور 2 هتبقى 4y dash يبقى 4y dash. نروح الناحية التانية the derivative of x equals 1 يبقى 2y باور 2 d2y dx2 plus 4y dy by dx all باور 2 اللي هي y dash by y dash equals 1. نرجع كده للسؤال تاني ونشوف هنلاقي هو دوت المطلوب اثباته. تعال نشوف another example معانا. if the tangent to the curve y equal x power 4 minus 2x power 2 minus x at the point a equal negative 1 and 0 touches the curve at another point. انا عندي كيرف والبوينت ايه دي عليه. ماشي. طيب وعندي التانجنت للكيرف at this point عند البوينت ديت touch the curve يعني بيمس الكيرف تاني عند بوينت تانية اسمها بي. ماشي. طيب انا عايز اجيب the equation of the tangent للكيرف ده اهو. طب انا محتاج ايه؟ محتاج بوينت ومحتاج السلوب. طب اجيب السلوب ازاي؟ بالفيرست ديريفيتيف. طب اجيب الفيرست ديريفيتيف هنا للايكويشن ديت y داش equal 4x باور 3 minus 4x minus 1. طيب at the point at x equal negative 1 يبقى the slope إما تبقى equal إيه بقى؟ هشيل x هتبقى negative 1 يبقى negative 4 plus 4 minus 1 هتبقى equal negative 1. طيب هجيب بقى الإيكويشن بقى كده يبقى y minus y1 over x minus x1 equals m منها y minus 0 over x plus 1 equals الm بنيجاتيف 1. الإيكويشن بتاعتي هتبقى y
equal negative x minus 1. طيب بعد كده اجيب الانترسكشن between this equation والكيرف بتاعي الستريت لاين والكيرف. عايز اجيب الانترسكشن between them. طب انا اعمل سبستيتيوشن عن الواي في الكيرف. طب الكيرف عندي اللي هو كان واي ايكوالز ايه؟ كانت واي ايكوال x باور 4 minus 2x باور 2 minus 1. طيب اشيل الواي ديت واعوض عنها نيجاتيف x minus 1 عشان اجيب الانترسكشن بوينتس between the straight line and the curve. يبقى x باور 4 minus 2x باور 2 minus 1 equal negative x minus 1. نيجاتيف 1 هيروح معاه. نرجع للإيكويشن تاني. minus x مش minus 1. هنا minus x يبقى النيجاتيف اكس هتروح مع النيجاتيف اكس. يبقى اكس باور 4 ماينس 2 اكس باور 2 بلس 1 equals 0. هتبقى اكس باور 2 ماينس 1 باور 2 equals 0. منها هتبقى الاكس ايكوال بوزيتيف اور نيجاتيف 1. احنا خدنا الاكس ايكوال نيجاتيف 1 يبقى اخد بقى الاكس ايكوال بوزيتيف 1 واعوض اجيب الواي. هتبقى الواي ايكوال ايه بقى؟ 1 باور 4 ماينس 2 ماينس 1 هتبقى ايكوال نيجاتيف 2. هتبقى البوينت بي كام وكام بقى؟ هتبقى 1 ونيجاتيف 2. كده انا عندي البوينت بي. طب ارجع للسؤال تاني. هو عايز ايه بقى؟ بيقول لي find the equation of normal to the curve at B. طبعا عشان اجيب الايكويشن للنورمال محتاج حاجتين، محتاج البوينت بي ومحتاج السلوب. طيب انا عايز الايه؟ عايز النورمال. طب انا عندي السلوب بتاعي بتاع الستريت لاين اللي هو الايكويشن اوف ذا تانجنت ايكوال نيجاتيف 1. طيب يبقى النورمال بتاعي بقى ايكوال ايه؟ ايكوالز 1. يبقى ام 2 ايكوال 1. يبقى عندي البوينت بي اهوت وعندي السلوب ايكوال 1. يبقى عايز اجيب الايكويشن يبقى y minus y1 وهنا x minus x1 equals m2 ديت. منها y minus y1 يبقى plus 2 وهنا x minus 1 هتبقى equals 1 وعن cross product هتبقى x minus 1 equals y plus 2. هنا هتبقى ال x minus y minus 3 equals 0. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.